شايفه يا قائده؟ الشمس ساطعه والميه صافيه والرمله جميله قوي. ايه ده؟ بصي فورت البت تزيد ملعلعه في الشمس ازاي؟ بقولك ايه؟ ما تنزلي الميه كده وتسطحي عليها يمكن تاخدي لون. لا مش عايزه انزلي انت، انا خدت كولار امبارح. لا ايه ده، انت هتعدي على نفسك الالوان ولا ايه؟ في ايه؟ دي يعني البحر يحب الزياده. هو مش جاي ولا ايه؟ هو مين؟ ها؟ هو مين؟ هو انت راميه ودن معايا كده ليه؟ وبعدين انا بتكلم على الموج، الموج مش راضي يجي. قائده اقسم بالله ده ما محيط، دي بحيره عاديه جدا. موج ايه؟ مش هتقولي سرحانه في مين؟ انا مش سرحانه في حد، بس بتخيل كده لو السبع اللي طلع لي من كام يوم ده طلع لي تاني، تخيلي ممكن اعمل فيه ايه؟ طب لو سبع ابن سبع يطلع لك تاني عشان عليا الحرام اعصجه بين صوابعي زي الكفته واحطه على السيخ واشويه. اللي انت عايزه تعمليه فيه ده حرام عليكي. يلا انا اتحريت، يلا نروح. ايه ده نروح ايه؟ احنا مش لسه ندفن نفسنا في الرمله عشان نطلع الرطوبه اللي في عظمنا؟ قطنيه فلقاني اقسم بالله. وهو ايه اللي هيوصل الرطوبه لعظمك اصلا؟ ده مشوار عليها. قوم يا منى طلع. طب مش هنبني بيت من الرمل؟ يلا يلا. ايه هو كل مره كده؟ اسمعي الكلام ويلا. يا قائده يلا. طب اتفضلي قومينه. ايه رأوي؟ استني. نعم. يا قائد. يا ابني اسكت بقى. يا قائد بعد اذنك ابوس ايديك، انا مش انسان زيكم عادي، انا فنان. الفنان ده بشرته بتتعب، رجليه بتتعب، ايديه بتوجعه، ممكن نصطاد من البحيره دي عشان تعبت من اللف. تعب نصطاد، بنصطاد. اصطاد ايه يا قائد؟ هنصطاد من البحر، انت هتصطاد من الرمله. ايوه هصطاد من الرمله. ازاي هصطاد من الرمله؟ هصطاد من الرمله. سمك. سمك. الله عليك يا قائد وعلى حنكتك ودهاك، فعلا انت قائد عظيم بتجمع ما بين ذكاء الزعيم عادل امام، موهبه الساحر محمود عبد العزيز، كابه البالارينا نيلي كريم. فعلا تحس ان وشك كده في هاله. هاله مين يا ابني اللي بتهاله؟ هو انت ماشي عادل؟ انا اسف يا قائد والله، بس انا قلت اكبرك يعني. دي ريحتها اللي انا بتهيالي. انت في سمكه معينه بتدور عليها يا قائد؟ بصراحه مش سمكه. امال ايه؟ كابوريايا. الله. كابوريايا من اللي بتهبش، هبشتني مره على غفله. طب ما جبتهاش ليه نشويها؟ ولا حسك عينك تجيب سيره الكابوريايا دي على لسانك. ايه ده عادي يعني كابوريايا نشويها وناكلها؟ انا بقول لك حسك عينك. ما انا بقول لك يا قائد كابوريايا عادي نشويها ونفتحها ونفشها. شاهد على روحك. لا لا خلاص انا افتكرتك بتهزر. انا مش بهزر. انا اسف. بس برضه هنشويها ونفتحها ونحطها على الجيران وتقعد تتعذب ولا تقولها.